أخيرا فيديو جديد وغير كده إنه مش عن بنتين. الفترة الأخيرة تلات أرباع الفيديوهات عن بنتين زي شرح فضائيين بنتين ألتيميت إليان وموعد عودة كوميكس بنتين ومن هم فضائيين أجريجور وقوة مرعبة لفضائيين بنتين وأخيرا عودة بنتين بجزء جديد وقدرات نادرة لفضائيين بنتين وغيرهم. فقلت أجدد شوية. المهم معظم التعليقات الفترة الأخيرة أين فيديو أخبار كيف تروى التنين؟ وهل هناك جزء رابع؟ وهل السلسلة الواقعية نزل منها أي شيء جديد؟ ومتى سوف تنزل؟ لكن أكثر تعليق هو آخر أخبار كيف تروى تنينك. آخر فيديو عن أخبار كيف تروى تنينك كان سنة 2021 يعني من 3 سنين بالظبط. طب هل بعد مرور 3 سنوات حصل شيء جديد أو نزل أخبار جديدة عن كيف تروى تنينك؟ ده اللي أنا هجاوبه النهاردة إن شاء الله في الفيديو. ولو دي أول مرة تشوف القناة فأنا ميدو، دي قناة كارتون ايموجي. اعمل لايك واشترك في القناة وفعل جرس تخلي الكل وشير الفيديو مع أصدقائك وتابعوا الفيديو. أول حاجة كده خلينا نتكلم عن الفيلم الواقعي لكيف تروض تنينك. اللي متابع القناة عارف إن أنا قلت كتير جدا في فيلم واقعي. معانا خبر الموسم كيف تروض تنينك زي ما قلت لكم من السنة اللي فاتت ان راجع بفيلم واقعي، ومش مصدقين الروابط كلها هتكون في الديسكريبشن. رجعوا الفيديوهات شورتس بتاعتي ان انا عرضت قبل كده عن كيف تروض تنينك ان هو راجع. وفقا للمخرج دين ديبلو بدأت رسميا عملية تصوير فيلم كيف تروض تنينك الواقعي. انتظرنا الفيلم بحلول 13 يونيو 2025 في قاعات السينما، يعني الفيلم راجع في 2025 مش السنة دي. الاعلان ممكن ينزل السنة دي او ببداية السنة الجديدة ان شاء الله. من الممثلين مين اللي هيقوم بدور حزوقة واسترد وباقي كل ده لسه ما اعلنوش عنه حتى الان، بس على حسب كلام المنتجين قالوا ان التكلفه هتكون قليله شويه لان هيستخدموا الذكاء الاصطناعي فيه وده هيقلل من الانتاج شويه، فممكن يطلعوا حاجه كويسه. انا عن نفسي مش متحمس بصراحه للسلسله ديت لان الافلام الواقعيه لو ما اتعملتش بشكل كويس زي افلام مارفل الاجزاء الاولى وافلام دي سي الاجزاء الاولى هتبقى سيئه جدا. منتظرين لو طلعوا شكل ابو سن والتنانين والجرافيكس كان كويس فبالنسبه لي هديلهم 10 على 10 الحقيقه، لان دي اهم حاجه في الافلام الواقعيه. بعد كده تيجي بقى القصه. بس ما كانش نازل عنه أي حاجة، لكن الآن في بعض الأخبار اللي نزلت عن الفيلم زي أسماء الممثلين وموعد عرضه. وأثناء كتابة السكريبت ده نزل الإعلان للفيلم كيف تروض تنينك الواقعي. المهم أنا هقول أسماء الممثلين وبعد كده هقول تحليل للإعلان والموعد الرسمي لنزول الفيلم، وكمان في الآخر خالص هقول رأيي عن الإعلان وعن كل حاجة في الفيلم. أول شخص واللي هيمثل دور حزوقة وهو ماسون ساموس، وده اللي هيعمل دور حزوقة. والممثلة اللي هتعمل دور أستريد هي نيكو باركر، والممثل جيرارد بيتلر هو ده اللي هيعمل دور رزين، والممثل نيك فورست هو اللي هيعمل دور جوبر. شخصية زانوف بقى اللي هيكون بدورها الممثل جوليان دينسون، والممثل جابرييل هاول هو اللي هيعمل دور مخاض جلف، والممثلة برونين جيمس هي اللي هتعمل دور خشن شكس، والممثل هاري تيرفالدوين هو اللي هيعمل دور شكل شكس. الفيلم من إخراج دين دابلو ومن إنتاج برضو دين دابلو، والموسيقى من جون باول نفس اللي عمل موسيقى الفيلم الأصلية بتاعت الكرتون، ومن تأليف برضو دين دابلو. واللي ما يعرفش إن دين دابلو هو اللي كان برضو منتج بعض السلسلة الأصلية، وكان برضو نفس مشارك في التأليف يعني والإخراج بتاع الأفلام الأصلية، ويشارك معاه في الإنتاج مارك بلات. المهم تعالوا نحلل الفيلم من خلال الإعلان اللي نزل. بس قبل ما نحلل خلينا نشوف كاتبين إيه في الوصف الإعلان. أول حاجة كاتبين ميعاد الفيلم اللي هقوله في آخر الفيديو أو في نص الفيديو إن شاء الله. كمان بيتكلموا عن المخرج دين ديبلو وإنه مرشح لأوسكار 3 مرات، وإن ثلاثية كيف تروض تنينك ترشحت للأوسكار، وبيعملوا ملخص للثلاثية وإن حزوقة صاحب التنانين وهكذا. ثم شرحوا شوية عن قرية بيرك وأسماء الممثلين، وعرفوا إن كل ممثل منهم كان مرشح للأوسكار وإنجازات كل ممثل. ثم نأتي لأهم جزء في الوصف، وإن الفيلم هيكون نسخة من الفيلم الأصلي يعني لايف أكشن، وإنه ثلاثية الكرتون حققت $1,600,000,000 كأرباح. فهل هتقدر السلسلة الجديدة إنها تحقق نفس المبلغ؟ هنشوف. نيجي بقى لشرح الإعلان وتحليله. أول حاجة الإعلان مدته دقيقة و15 ثانية. في ال3 ثواني الأولى بيعرضوا البحر مع موسيقى، وده دلالة إن بيرك محاطة بالبحر من كل مكان لأنها جزيرة. بعدها بيظهر حزوقة وهو قاعد على صخرة وفي أرض كلها نبات، وده كان في الفيلم الأصلي إن حزوقة كان بيروح الغابة كل شوية بسبب إنه ما كانش له دور في اصطياد التنانين. بعدين بيظهر رزين وهو على السفينة وبيبحر، وده هيكون لحظة وصوله لجزيرة عشر التنانين أو اللي هي جزيرة الموت الأحمر. بيظهر في المشهد اللي بعده إن نوع من الظلام، تحس إن الكاميرا بدأت تظلم شوية، وده شايفه بصراحة حاجة مميزة لأن ده بيخليك تدخل في أجواء الفيلم والمعركة اللي هتحصل. وبعدها بيظهر رزين من أمام عش التنانين وبيدي الأمر إن الفايكنج يلقوا المنجنيق بحيث إنهم يطلعوا التنانين بره، وده طبعا ظهر في الفيلم الأصلي لما رزين وصل لمكان الموت الأحمر وفي نفس الوقت خلى الفايكنج يعملوا كده. في نفس المشهد بنسمع رزين وهو بيقول لحزوقة إنك لما تحمل هذا الفأس فأنت بتحملنا كلنا معك، يقصد على قرية بيرك. وطبعا عارفين ده كان إمتى، لما كان رزين هيخلي حزوقة يتدرب مع الفرسان في أكاديمية تدريب التنانين.
التنانين، وبيظهر هازوكا وهو بينظر نظرة يعني كأنه مش عايز يسمع الكلام ده أو مش عايز يعمل ده. بعد كده بيظهر الأكاديمية تدريب التنانين من فوق، وبالنسبة لي دي كانت حاجة عظيمة جدا، شكل الجرافيك فيه كان حلو، بس هنقول رأيي في الآخر. المهم في المشهد ده نسمع صوت هازوكا بيقول بابا أنا لا أستطيع أن أنهي التنانين، وده طبعا كان حصل في الفيلم الأصلي. طبعا انتوا عارفين المشهد ده كله. المهم بعدها بيظهر باب أكاديمية التنانين مفتوح وهازوكا واقف، وده نفس المشهد لما كان هازوكا كان داخل عشان يحارب الكابوس المرعب وفي نفس الوقت يروضه أمام الجزيرة. وبعد كده بيظهر لقطة لتنانين وهي بتخرج من عش الموت الأحمر، والمشهد ده هيوريك قد إيه الجرافيك حلو قوي قوي في الفيلم ده، والتنانين اللي كانت بتخرج كانت بكميات كبيرة وبسرعة، وكانت فعلا مشهد روعة جدا. وده لما رزين بيكسر عش الموت الأحمر، وبعد كده بنشوف سفن الفايكنج وهم مستعدين لدخول العش التنانين، وبعدها رزين بيكمل الحوار مع هازوكا ويقول له لكنك هتعملها. بعدين بيظهر نفس المشهد بالظبط لما هازوكا بيسكت ابو سن في الغابه وبيكون عايز ينهيه عشان يثبت للكل انه قوي وهكذا، هو عمال يقول انا فايكنج وكده. وطبعا هنا ابو سن بيكون مستني يشوف هازوكا هيعمل ايه وبيحاول ان هو يستعطفه، لكن بصراحه عايز اقول حاجه ان هم فاجئوني جدا جدا في تصميم ابو سن، ما تخيلش ان هو يطلع بالشكل ده، بس زي ما قلت لكم الراي برده في الاخر. المهم بعدها بيظهر لما هازوكا بيروح لابو سن وبيكون عايز يشوفه، وكده بيحاول ان هو يروده في نفس المشهد بالظبط اللي حصل في الفيلم الاصلي، وبيقول له ان هو مش هيعمل له حاجه. ونيجي بقى للمشهد اللي بتقوم عليه السلسله كلها، وهو مشهد ترويض ابو سن. لحظه الترويض اللي هي اصلا المفروض اللي هي البوستر الرئيسي للسلسله الاصليه والسلسله دي برضه، وبالظبط كان نفس المشهد حصل في الكرتون هو اللي حصل في الاعلان. بعد كده بيعرضوا اللوجو بتاع الفيلم، بس بنلاقي ان اللوجو اتغير سواء من طريقه الكتابه واللون وكل حاجه، وبينتهي الاعلان على كده. بس طبعا هقول رايي في الاعلان ده. اول حاجه الفيلم هينزل في 13 يونيو 2025 يعني في شهر 6. بالنسبه لرايي عن الاعلان، اول حاجه بالنسبه للجرافيك والتنانين والاماكن كله عجبني جدا، خصوصا التنانين، شكل التنانين وهي خارجه من العش كان حلو جدا، والتحريك برضه، وكمان شكل الاماكن سواء الاكاديميه وسواء البحر والغابه، بان هو كرتون وفي نفس الوقت واقعي، عامل ميكس ما بين الاثنين، حاجه روعه جدا. بس هاجي بقى لنقطه ابو سن، هو عجبني بصراحه، اتفاجئت ان هو يطلع بالشكل ده، كنت متخيل ان هو هيكون اسوأ من كده بكتير، بس كان في بعض التفاصيل كان المفروض يركزوا عليها شويه، زي وجه ابو سن كان المفروض النقط اللي عليه بتكون باللون الازرق او الاسود، ليه خلوها باللون البنفسجي؟ بصراحه شايف ان الحته دي كانت المفروض تتظبط. كمان حركه ابو سن محتاجه تكون اسهل شويه وتحسسك بواقعيه ابو سن شويه، يعني الحتتين دول المفروض كانوا يركزوا عليهم شويه في ابو سن، لكن غير كده شايف ان هو روعه. لكن نيجي للممثلين، بصراحه ارى ان بعض منهم غير مناسبين، وخصوصا شخصيه هازوكا، هو شبهه بس مش عارف يأدي الدور بشكل كويس، يعني مش حاسس ان دي نفس المشاعر ونفس تعبير الوجه اللي كانت على وجه هازوكا. يعني مش عايز اقول رايي دلوقتي قوي غير لما الفيلم ينزل عشان نتاكد، لكن هيبقى في كلام كتير على الفيلم ده. بس انا لحد دلوقتي رغم ان الاعلان نزل حاسس ان هو مش هيبقى فيه كلام كتير عليه لحد دلوقتي، يعني مش عارف هل ملهوش شهره ولا ايه. يعني رايي ان المفروض الشركات تكتر الاعلانات اكتر بحيث ان هم الناس تعرف. كده نكون وصلنا لنهايه الفيديو، بس قبل ما تخرج انا هسيب لك قائمه تشغيل فيها كل حاجه عن كيف تقدر تنيلك، سواء معلومات مقارنات وكل حاجه، ابقى اشوفها بعد ما تنهي الفيديو. وما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه وتفعل جرس تخلي الكل. وعايز اشوف ارائكم في التعليقات، تكتبوا لي ارائكم عن الفيلم وتقولوا لي ارائكم عن الاعلان، ايه كنتوا شايفين ان هو يطلع بالطريقه دي. عايز اعرف ارائكم كلها، وكمان عايزكم تختاروا لي تنانين حطهم في حلبة صراع التنانين عشان نعمل مقارنه ما بينهم. وسلام.